السلام عليكم، كي دايرين؟ كي داير اخباركم؟ احوالكم عاليه؟ الحمد لله ونشكرو. نتمنى دائما تكونوا على خير. اليوم عندنا لكم حلوه داكريم. صراحه اللي تصايبه بمناسبه النجاح ديال ولدي، وبغيت نشارك معكم وصفه، مع ان راه كاينه في الفيديو قبل في القناه، راه درت حلوه داكريم، غير ندير لكم كذا مقتطفات. كاس كيلو صافي. ان شاء الله نبداو المقادير. عندنا هنايا 5 البيضات، ما صغار ما كبار، يعني متوسطين، بحراره بدرجه حراره الغرفه. وعندنا هنايا غناخذوا 4 ديال المعلقه ديال سنيده. بالنسبه للحلاوه ما تنساوش، يعني ضروري كنسقيوها بالسيرو، غادي يكون حلو يعني نتوما والحلاوه اللي بغيتو، هذا اختياري. بالنسبه لسميتو غندير نص معلقه ديال الخل باش نطلع البيض، وعندنا بطبيعه الحال الدقيق، وعندنا الفاني. نتوما بتنسموا بشي حاجه اخرى نسمو. غنبدا هو الاول، غندير نص معلقه ديال الخل، يعني ما يعادل معلقه صغيره ديال الخل. ها هي غنضربوا البيض شويه هو الاول مع الخل، وديك الساعات نزيد سنيده. خليكم معايا. بالنسبه للبيض غنديروا ليه، بالنسبه للضراب غنديروا ليه ضراب خفيف، ما غاديش نديروا ليه ضراب كبير بزاف، غنضربوه غير شويه ودرجه خفيفه، باش من بعد داك الهواء اللي كندخلو فيه ما يهبطش لينا دغيا. حتى الخل الصراحه كيعاون، يعني كيقبط لينا البيض احسن من احسن من الملحه هي كتصحح الذوق، ولكن في نفس الوقت واحد شويه كينيه لينا البيض. غنعاود نضربو. دابا هو الخليط قرب يطلع كامل، غنزيدو 2 فانيات. نتوما بتخدموا الفاني سائل ديروه، ولا شي حاجه اخرى عجبتكم ماشي مشكل. غنعاود نضربو ونرجعو. ها هو الخليط كيجي على هاد الشكل هكا، واقف عاقب بحال هكا. يعني خاصكم تعطيوه الوقت وتضربوه مزيان. بالنسبه للدقيق على حسب الخليط، يعني على حسب البيض، ما نكثرش بزاف وما نقللوش بزاف. غنعبر معكم شحال درت. وضروري الدقيق يتغربل، وغنديروه على دفعات، يعني ما غاديش نديروه كله نقطه واحده حتى في بعض القدر، وغادي نحركو بحال هكا. ما غاديش نديرو لا خميره كيميائيه لا والو، يعني هاد الهواء اللي كاين في لاباري هو اللي غيبقى لينا. ولا درنا الدقيق بخطره وحده وبقينا غير كنحركو عشوائيا، غادي ينزل لينا الهواء. ضروري تبقى هذا سميتو هذا الهواء يبقى في العجينه. غندير ثاني 3 المعالق، هما كما كتشوفوا عامرين. يمكن لي نقول لكم الكميه ديال الدقيق، ولكن راه كل دقيق وهو كاين اللي كيشرب وكاين اللي لا، يعني ممكن نحتاج كلشي وممكن لا. درت 3 المعالق ديال الدقيق في الاول، 3 المعالق هما الثانيين. وكان نتوما بغيتو ديروا الساتوله ديروها، انا غنديرها الضرب ولكن بهذه الطريقه هكا من التحت للفوق باش ما يطلعش لينا
البيض. وبالنسبه للدقيق انا ما كنبيش الصراحه نكثرو، كنبين الحلوه ديالي تجي خفيفه، يعني ما كتشبعوش منها. انا عزيز عليا تكون خفيفه ما تكونش ثقيله كما كتشوفوا. كل واحد هو. دابا تقريبا درت فيها يعني 7 المعالق عامرين مزيان كما شفتوا. ها هي العجينه كي كتولي، يعني ما غاديش نزيد على هذا القياس، شدها هكا. ها هي درتها في الطاوه. بالنسبه لسميتو لهداك العجينه الثانيه غنديرها من بعد. بالنسبه للفران كنطفي الفوق، كنشعلو اصلا واحد 5 دقائق 6 دقائق حتى ل 10 يسخن مزيان، ونطفيوه الفوق ونخليوه غير تحت بالعافيه مهيله. كما كتشوفوا راه العجينه راه رقيقه، يعني راه غادي طيب دغيا. ليها واحد 5 دقائق هكذاك ولا قل، انا على حساب الفرن ديالي دغيا تطيب. يعني شوفوا نتوما الفران ديالكم غادي طيب ان شاء الله. وبين ما ندير العجينه الثانيه ونتلقاو ان شاء الله. اسمحوا لي بالنسبه للفورمه ديال الحلوه زعما اللي بغيتو نتوما، يعني على حسابكم نتوما. انا غادي نقادها بعدا هو الاول هكذا، وديك الساعات اللي عندها المول بغات تستعمل المول. انا الصراحه ما عنديش، كندير غير هذه الطريقه بين ما بين ما نتقدى المول. كندير على هذه الطريقه وكنشكل العجينه علاش ما عفوا كنشكل سميتو الحلوه على الشكل اللي بغيت من بعد. نتوما والشكل اللي بغيتو غندخلها دابا في الفرن بين ما نعجن العجينه اخرى وطيب، ونتلاقاو ان شاء الله. بالنسبه للكريم انا درت جوج انواع ديال الكريم. درت هذه، ها هي هاد النوع صراحه فيها مذاق شويه. ودرت هذه ديال الفرشيه كريم شونتي غبره، غنضربها حتى هي مع شويه د الماء يكون بارد مثلج مزيان بطبيعه الحال. ها هي غنديرها على هذا الشكل هكا. ما غاديش نكثر الماء، هي اصلا كيدار لها ربع لتر ديال الحليب ولا ديال الماء. غتطلبوا. انا كندير الماء بعد خاصتي الا ما كاينش الحليب الصراحه كتجي لي هذه. ندير شويه، بغيتها تكون واقفه شويه باش ما تذوبش ليا الكريم اللي خرجها من الثلاجه. نكمل هذه شويه. انا صراحه نخلطهم بجوج وبيتها توقف ليا تعقد ليا مزيان لا كريم الاخرى وبالنسبه لهذاك بالنسبه للفواكه نتوما تديروا فواكه ديروهم كل واحد التزيين ديالو. انا غنبدا نشارك معكم لاباط وسميتو التزيين ديالها وكيفاش، يعني اقتصاديه، يعني ما غاديش تكلفكم بزاف بلا ما تشوف شي حاجه هكذا من سميتو، يعني بنادم اللي صايبه حتى حسب وهي سهله. انا اختاريت النكهه ديال الفرامبواز، بغا ليا النكهه ديال الفرامبواز غنديرها ليه. بغيتو ديروا نتوما معها الفريز ولا سميتو والشوكولا، حكا غندير الشوكولا حتى هو غنزين به. المهم نتوما اختاروا النكهه اللي بغيتو. كملوا معنا وغتشوفوا كلشي وانتوما ليكم الاختيار. بالنسبه للسيرو عندنا كاس ديال سنيده ناقص شويه ديال العنبه مع كاس ديال الماء كامل، ومنكهات نتوما والنكهه اللي بغيتو بطبيعه الحال. وكاين اللي كيدير السيرو غير هكذاك. وبالنسبه للفواكه الا بغيتو ديروا الفواكه غتشدوا الفواكه ديالكم، مثلا الفريز تشدوه تغسلوه مزيان، تنقيوه مزيان وتغسلوه وتقطعوا طريفات صغيورين وديروا عليه سنيده وغتخليو عليه واحد شويه د الماء هكذاك، خلطوه مزيان وخليوه بين ما تذوب سنيده ودخلوها للثلاجه. الغد ليه كيصبح داك الماء ديال الفريز كيصبح بحال السيرو، وهذاك هو باش كنسقي اي فاكهه كندير لها الصراحه كيجي المذاق يا سلام.
بالنسبه لسميتو اليوم غادي ندير غير سنيده والماء، ولكن غنكهم بالفرomboise. من كان الفرomboise نتوما نكتبوا شي حاجه اخرى، انا قلت غنكتب بسميتو ما باش فيها الفاكهه. صراحه انا ما كنديرش حلوه لا كريم بلا الفاكهه، ولكن هو باش فاكهه يعني درت غير هكا وصافي. ودابا غندير نحضر السيرو ونطلقها ان شاء الله بين ما يبرد. لاباط هياك حطيتها تبرد، لا كريم ضربتها طلعتها مزيان حطيتها في الثلاجه حتى هي تبرد، ضروري تبرد. ولا كريم سائله حتى هي الا بغيتوها تطلع لكم دغيا وتطلع لكم نتيجه مزيانه ضروري تحط في الثلاجه تبرد. وبالنسبه لا كريم شونتي حتى هي الماء ولا الحليب ضروري يكون بارد مزيان، ما متلش ولكن بارد. صافي هادشي اللي كاين دابا، نتلاقاو من بعد ملي يوجد السيرو ان شاء الله. ديال الكريم دابا ان شاء الله هو السيرو برد، ها هو غنبقى نسقي. غادي تبقى الاولى بطبيعه الحال، غادي يعني حتى الا بغيتو تسقيو سقيو على حسابكم نتوما واش تبغيو، حلوه تكون رطبه بزاف ولا غير شويه. انا غندير غير شويه ماشي بزاف. اللي كتبغي تسقي بالشتا دير الشتا، صراحه كنبغي ندير غير هكا. شويه ماشي بزاف. وما نساوش الجناب. درنا طبقه ديال الكريمه على الشكل هكا. يعني نتوما بغيتو ديروا طبقه ديال الكريمه تكون سميكه ديروها سميكه، نكتفي غير هكا. نحاول ما امكن نسويوها. ندير شويه الشكلاط. هنايا درت الطبقه الثانيه وغادي نعاود ندير لا كريم. دابا درت الطبقه الثانيه غندير عليها الشكلاط. هكا نتوما بغيتو ديروا شي د اللوز تا هو راه تيجي مهرمش. دابا غندير الطبقه الاخيره، غنوضعها بحال هكا ونضغط شوي باش تقاد ليا حيت هي الاخيره. غنسقيها غير شوي، كنقلبوها على وجهها. هذا راه الظهر ديال الكيكه. صراحه كتجي ساهله دغيا كتوجديها. دابا غندير واحد الطبقه رقيقه ديال الكريمه على الوجه. يعني اصلا درت النكهه في الكريمه، ولكن الوجه ديالها خليته هكا. نتوما الاختيار ديالكم.
بالنسبه للتتويله الا شفتوها ما بغاش الكريمه تقاد لكم، غتشدوا شويه د الماء دافي، غتخشيو فيه التتويله بحال هكا وتملسوها هكا باش كتسطح لكم مزيان، كتعطي منظر مزيان. وتعاودوا تمسحوها الا بغيتو تعاودوا ثاني مره اخرى. دابا خليتها على هذا الشكل هكذا، غندخلها للثلاجه تبرد مزيان ضروري، عاد نكملها ان شاء الله التزيين ديالها. وها نتوما معنا، ها هي الحلوه ديالنا وجدات. بالنسبه للتزيين نتوما والاختيار ديالكم، انا اختاريت غير هكذا، يعني تزيين بسيط. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتجربوها، والصحه والراحه.